قالوا علامك غادي اليوم شيبه، توك شباب ومالي أنا وجهك الشيب، إن كاد شيبك فاقد لك حبيبه، يا ما فقدنا والليالي تجريب، قتلها وكبيت خبزه وطيبه، لو الهوى ما هو حراما ولا عيب، ولا عيب، شيبي فراقه العلوم العجيب، أهل النخاوي عند عوجة العراقيب غابوا وغيبته عليه مصيبه، وفرقته وما في شك أن لا ريب، ولا ريب، والموت خصما ما لقينا طبيبه، علة نحر ما تنعرض للطبيب، والفقر غلقها عسى الله حسيبه، واللي مشاب بوقتنا اليوم ما يشيب، لصار تقدير الرجل غير جيبه، من لك تقدير يا فارغ الجيب، حي يجيب لها المكاسب نصيبه، وحي نصيبه لا يودي ولا يجيب، وتجل يا الأصحاب ما هي غريبه، لكن الغريبه لك رهوك المعازيب، والرزق غير الله ما حدا يجيبه، اللي يجيبه عالم السر والغيب، ولا لو ان الرزق يوخذ غصيبه، ما الفقر هان مفتلينا الشنيب، ولا كان حدته ظروفا صعيبه، على خطوشا ما تعرفه المواجيب، القل قطاع القريب وقريبه، ورجلا بلي مال كله عذريب، والمال يعطي الرجل طنخه وهيبه، ويقال له ذيبان وهو ولدي. صح لسانك.